خش كمان، خش كمان، خش كمان، خش. ايوه. هيجي فين؟ هو ماله ده هيجي فين؟ انا هدخل جوه الشنطه. حضرتك ما بتجيش ليه لما انا بقول لك تعالى تعالى تعالى، عاملين عشاء والله. تعالى انت دوس بنزين وانا حبيبي. ايه ده انا هحوط الطاره. تيجي تقعد مكاني؟ لا اقعد بس انت. تيجي دوس تعالى بنزين اطلع. تعالى بس يا باشا. انا مش فاهم ايه ده. باشا بص. ايه ده في ايه؟ في ايه؟ ده اسمه بنزين. بنزين. ثواني اسمع انت. مني يا باشا، انا فاهم. في على في شيل رجلك يا باشا، ما تخافش. اهو شيل. تعالى معلش انزل. ما هي مركونه يعني والله ده مقلب. والله العظيم هركنها لك كده. انزل يا باشا، انت مش شايفني ليه؟ بقول لك انزل يا باشا. يا ابني ايه ده ايه ده ايه يا ده؟ عم ايه انت ده؟ انا مش عايز. جد معيش رخم. فكه. ها ما عادش فكه ما خالص خالص. خلصت يا عم واحد ولا اي حاجه ولا اي حاجه والله العظيم. فداك. يا اسطى الستوري مش عايزه تترفع، مش عارف ارفعها. نرفعها سوا يا باشا. ايه ده؟ نرفعها سوا. ايه ده؟ كوريك جامد بيه. يا ابني حليني يا باشا راضينا يا باشا. والله ما معايا جنيه، ولو معايا جنيه ما هديهولك. عند يعني. انت مش يا هتطلع. عم احنا على الله غلابه يا عم. ولا انا مين اللي تعمل فيها كده؟ استاذه منى بعت لك دي وبتقول لك ما تضايقش نفسك. ما تزعليش يا بنت، بكره تبقي ترتاح. بجد الواحد مخنوق وعايز يشم هوا نضيف. والله يا ريت. هنا وصل. ده مش شغال. هنطلع نشم هوا فين؟ هنطلع يبقى هو الجماعه دي. مش هتيجي معانا؟ ماشي حبيبي ماشي يلا سلام. تقول لي دم امك ما بحبوش الواد ده. هو المثلث ده، هو المثلث ده. جبت منين؟ ناكل ايه؟ ايه؟ ناكل ايه؟ تعالى تعالى بس اطلع بقى. اطلع عدل بقى. عدل بقى. اطلع كمان. على طول على طول زي ما انت. طب انت ساند هنا. اوعى بس، اوعى اسند عشان انا مش كل شويه هنضفك. بعدين ايه التراب ده؟ وايه التراب اللي في وشك ده؟ كنا هنعمل اكسيدنت. انت يا بني ادم انت. نفسي افهم بيعمل ايه. انت ما بتنقلش غيارات ليه يا باشا؟ العربيه اوتوماتيك وانا سايق ما بحبش حد يتكلم جنبي خالص. يا باشا انا سايق. وانا سايس. في حد ساعات بيكون جنبك وما بتشوفهوش، ما تحسش ابدا بوجوده. تعال ما بيحاسبوش يا صاحب النمله ده، اقسم بالله ما في نمله بتحاسب. حسبي الله.